Quelques indicateurs. C'est la population là. شكرا. Merci. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور نوفل القادري، الطبيب الرئيسي بمستوصف القروي المستوى الأول بني شيكر. كنشكر أولا جلالة الملك نصره الله على هذه المبادرة، وكنشكر السيد الوزير على افتتاح وعلى تطبيق الورش الملكي للنهوض بالمنظومة الصحية. الحمد لله، le centre ديالنا bien équipé، ال matériel كاع موجودين، كاين l'échographie، كاين l'ECG، كاين la salle pré-urgence، كاين la salle d'accouchement et suivi de grossesse. الساكنة الحمد لله راه فرحانة بزاف على هذه المبادرة، وكنتمنى ان شاء الله كل خير. والساكنة بالنسبة للعدد ديال المرضى اللي كيستافدوا من الخدمات الصحية كاين 12457 كيستافدوا من الخدمات الصحية في هذا المركز، وناهيك عن أربعة مراكز، ثلاثة مراكز تابعة لهذا المستوصف القروي. كاين dispensaire rural رهوانة، dispensaire rural إدودوحن، و dispensaire rural تاوريرت ورش بني شيكار. وكنتمنوا ان شاء الله كل خير والسكينه. 90% ديال المنشآت اللي هي قابله للتاهيل تم الافتتاح ديالها، وهذا رقم جد مهم واللي غيخدم الخدمات ديال القرب، وهذا هو ما يصبو اليه صاحب الجلاله الله ينصرو. اطار الاصلاح ديال المنظومة الصحية هو تقريب الخدمات، وهذا التقريب ديال الخدمات يتجلى سواء على المستوى الحضري او المستوى القروي، اللي خصنا الناس ما نكلفوهمش العناء ديال التنقل. عندنا كنعرفوا ان عندنا واحد الاكراهات ديال الموارد البشرية حقيقة، ولكن بهذه الطريقة اللي حنا غاديين فيها ان شاء الله في اطار هذا الاصلاح غادي نتداركوا هذا النقص في السنوات المقبلة ان شاء الله. حنا عارفين التشخيص ديال النواقص ديالنا، والاصلاح هو جاي تيجيب هذه الثمرات. يعني الحلة الجديدة اللي هي تشوفوا انه كاينه واحد الحلة عصرية، كاين رقمنه، كاين معدات بيوطبيه جد متقدمة متطورة اللي غتخلي المريض يستافد من جميع الخدمات في مستوى في المركز الصحي القرب، وتحاول تخلي ما يمشيش حتى للمستعجلات ديال المستشفيات، وهذا غادي ينعكس ايجابيا على المستشفيات في السنوات القادمة. الملف الطبي الرقمي انه غيخلي عنده واحد الملف la carte، هذيك الكارطه اللي غادي يمكن يدلي بها جميع المراكز اللي مشى بها، باش نعرفوا ان هذاك التاريخ ديال المرور ديالو من المنشات الصحية، يعني ما غاديش ما نضيعوش la trace ديال داك الوراق اللي كيضيعوا ليه، كلشي غيكون مسجل الحمد لله. تنظن انا جاوبت من خلال هذا راه جاوبتك على ممكن الموارد تعطي إجابة البشرية. واحدة سي صح. الوزير، واحد السؤال، ربما انا كنشوف تقدر من هنا السنوات القادمة يولي 120. 28. يمكن نردوه المستوى يمكن ان شاء الله نشوف في أمل. ايجابية. سيد الوزير، الله يخليك. ايجابي ان شاء الله. سيد الوزير الله يخليك، واحد الخبر كيروج مؤخرا في اقليم الناظور، ما عرفناش واش صحيح ولا لا، لهذا غادي نطرحوا عليك هذا السؤال، هو اتجاه الحكومة لخصوصات المستشفى الحسني. خذ عديدات، انا جاوبتك. الله يعاود.